السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة كل صباع بصنعة في مطبخ أم ندى. صحة عيدكم يا البنات، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بألف خير إن شاء الله يا رب العالمين. إن شاء الله ربي يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال يا ربي. إن شاء الله يا ربي ينعاد علينا بالصحة والهنا، ورمضان يجي ويروح، لكن حنا يدرى اليوم رانا هنا والعام الجاي العلم عند الله سبحانه وتعالى. ربي يطول الاعمار ان شاء الله في الخير والصلاح والفايده يا رب العالمين. سمحوا لي يا البنات، على بالي باللي طولت عليكم بزاف بزاف، سمحوا لي ما شاركتش معكم الوصفات، الاطباق، الروتينات في هذا رمضان، غبت عليكم complètement، لكن ما نقدرش ما نعيدش عليكم، نقول لكم عيدكم مبارك، لازم نطلع عليكم ونقول لكم كل عام وانتم بخير. واللي دار الحلوة بصحته، واللي ما دارش الحلوة ربي يرزقه ان شاء الله من واسع الابواب يا رب العالمين. وسمحوا لي، كاين بزاف ما يحبوش هذه المشاركة تاع الحلويات والاطباق، يقول لك كاين ناس راهي جيعانه، الناس راهي تموت، وانتم راكم تزوخوا وتفوخوا. لا، ما ناش لا نزوخوا لا والو، هذه حلوة عادية، حلوة simple بالكاوكاو، حلوة الزوالي. واللي ما عندوش ربي يرزقه، حتى الخدام واللي عنده الشي راه صعيب والشي راه غالي. Même اللي خدامين نساء ورجال وماشي لاحقين، même اللي راهم في زوج خدامين ماهمش لاحقين، هذا كرا وهذا دروس الدعم وهذا مصاريف الاطفال. Même اللي خدامين وما عندهمش، واللي ما عندوش تاني شوية ينفض الغبار على روحه، يخدم ويتسبب ويجتهد شوية شوية، ماشي اللي ما عندوش تاني يربع يديه ويقعدوا. اما بالنسبة لخوتنا الفلسطينيين نقول لهم الله يرفع ضركم، الله يرفع ضركم، الله يرفع ضركم، الله يرفع عليكم البلاء اللي ربي ابتلاكم بهاد الحرب وهاد الموتى هادو، ما نساوهمش في النهار تاع اليوم. نرحموا على الناس اللي ماتوا اللي راهم عايشين، الله يعطيهم الصبر ان شاء الله يا ربي ويرفع عليهم هذا البلاء. قلوبنا معاهم، لكن يسمحوا لنا، هذا عيد ولازم نفرحوا وليداتنا. صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير ان شاء الله يا ربي، ويلاقينا في ساعة الخير ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.